اللهم لك الحمد كله وبك آمنا ولك أسلمنا وبك خاصمنا أنت اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا أن نعمل صالحا اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يزيد من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم ونتوب إليك لا إله إلا الله لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والفوز بالجنة والنجاة من النار والنجاة من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم اغفر لنا وارحمنا وأعتق رقابنا من النار اللهم اغفر لنا وارحمنا وأعتق رقابنا من النار اللهم أنت الله لا إله إلا أنت القوي ونحن الضعفاء اللهم أنت الغني ونحن الفقراء